هذا المصمم الفايز هو كاظم من اهالي النجف، فاز بسيارة 2025. نقول له الف الف مبروك وتحياتنا لكل اهل النجف. هذا السويج وشايف الف خير، سيارة عاليه. وهذا الولد هو الفايز رقم 11. هنا الفايز رقم 10 وهنا الفايز رقم 11 من اهالي الموصل الحبيبه، من قلب الحضارة وعراقه التاريخ، فاز بسيارة بكر اسمه الله يرحم ابوك 2025. هم سمونا صفقه، البكر يستاهل. بكر شايف الف خير والف الف مبروك بهذا الحفل. عمر عمر. حبيبي.